رمضان أهلا. والسلام عليكم يا اهلا بكم دار الملايين، شلونكم شلون صحة؟ رجعنا لكم فيديو جديد وهذه الحلقة. اللهم صل على اشرف الخلق سيدنا محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد. خلينا نبلش. طبعا اليوم ان شاء الله عندنا عدد تنازلي شهر رمضان المبارك، وش وقت راح يصادف شهر رمضان المبارك ان شاء الله باي شهر وباي عام. فان شاء الله واعتذر عن القطعة بسبب شهر محرم الحرام، عظم الله اجورنا واجوركم. فاحترام الشهر محرم ابدا انزل فيديوهات يعني متقطع بسبب شهر محرم، فاحترام لاستشهاد خير الخلق واللي هو الامام الحسين عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا اليوم ان شاء الله عندنا عدد تنازلي، خلينا نبلش. وطبعا يصادف شهر رمضان المبارك ان شاء الله، وحتكون ليلة التحري للهلال، حتكون يوم الاحد 10 مارس، 10/3 يعني 10 بشهر الثالث. اذا يعني كل الناس مثلا ما تعرف شنو مارس، هو شهر الثالث وهو يسموه مارس. فيوم 10 راح يتحرى الهلال او يتم رؤية هلال شهر رمضان المبارك. من المتوقع يوم الاحد ان شاء الله راح يتم رؤية هلال شهر رمضان المبارك، واليوم الاثنين راح يكون اول ايام شهر رمضان المبارك اللي هو يكون يوم 11/3 او 11 مارس ان شاء الله، 11 شهر الثالث راح يكون هو اول ايام شهر رمضان المبارك. او اذا مو الاحد راح يكون يوم الاثنين 12 شهر رمضان، راح يكون 12/3 شهر رمضان المبارك ان شاء الله. وليلة التحري راح تكون يوم الاثنين، اذا ما صادف يوم الاثنين راح يكون يوم الثلاثاء ان شاء الله. فان شاء الله يهل الشهر الفضيل بالخير والبركة، وان شاء الله يتقبل صيامكم وطاعاتكم. فمنا لليوم الاثنين 11/3 متبقي 217 يوم، فان شاء الله يهل عليكم بالشهر الفضيل بالخير والعافية والبركات. واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. وكان معكم الشيخ علي الظلوم الخير، والسلام عليكم. رمضان اهلا.